Cette leçon abordera les sujets suivants: la résistance, la diode, le transistor et le condensateur. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نتكلموا على لي كومبوزون الكترونيك دو باز، يعني المكونات الالكترونيكيه او الالكترونيه الاساسيه اللي كتخدم لينا في لوطوموبيل. اول حاجه نتكلموا على لا ريزيستانس، غنشوفوا 4 الانواع اللي كاينين فيها: فيكس، شوفونت، فاريابل سولون لا تمبيراتور اي فاريابل ميكانيكمون. المحور الثاني غادي نتكلموا على لا ديود، 3 الانواع اللي متواجدين فيها هي لا ديود زينير، لا ديود الكتروليمينيسونت ليد و لا ديود ريسيبتريس ال دي ار. المحور الثالث غادي نتكلموا على لو ترانزستور، عنده فيه 3 المكونات اللي هو لا باز ليميتور و كوليكتور. والمحور الرابع هو لو كوندونساتور. Une résistance est un élément qui, implanté dans un circuit électrique, s'oppose au passage du courant. اذا لا ريزيستونس او المقاومه هو واحد العنصر الا مشينا تزرعناه في واحد الدائره او وضعناه في دائره كهربائيه كيتعارض مع مرور التيار الكهربائي. التيار الكهربائي هو الكورون اللي كيتواجد، وعندنا بطبيعه الحال لا ريزيستونس اللي هي المقاومه. Suivant différents usages de la résistance, on retrouve différents symboles. La résistance fixe, la résistance variable selon la température, la résistance chauffante et la résistance variable mécaniquement. Vous pouvez déplacer le curseur de votre souris sur les symboles pour voir les résistances. معلوم او معروف انه لي ريزيستونس كنوجدوهم بواحد النسبه كبيره في لي كابتور الخاصين بهذه العمليه على حسب الاستعمال ديالهم، وهما كيبدلوا لنا بزاف ديال الرموز. اذا الرمز الاول مثلا نقدروا نلقاو هاد لا ريزيستونس فيكس اللي كتسمى المقاومه ثابته، كنلقاوها بزاف في لي كابتور. ومن غير لي كابتور عندنا النوع الثاني هو لا ريزيستونس فاريابل سولون لا تمبيراتور. الرمز ديالها هو ان عندنا هاد التريونغل اللي مباري من الوسط عنده ليكستريميتي دروات او غوش، وعندنا واحد الكاري اللي فيه تي، يعني هذه عباره على السامبول او الرمز ديال لا تمبيراتور فاريابل، يعني مقاومه متبدله من خلال او متغيره حسب درجه الحراره. كتطلع الحراره كتغير الريزيستونس، كتهبط الحراره كتغير لا ريزيستونس ديالها. وغنشوفوا فيها جوج الانواع، كاينه سي تي بي و سي تي ان، بوزيتيف ونيجاتيف. كويفيسيون تمبيراتور بوزيتيف نعرفوا علاش التسميه ديالو كيفاش كيشتغل ان شاء الله، و سي تي ان يعني كويفيسيون تمبيراتور نيجاتيف، معامل الحراره السلبي. ونشوف حتى لي كابتور اللي كيكونوا فيهم. المكون الثالث هو لا ريزيستونس شوفونت، يعني مقاومه تسخينيه، بمعنى هاد الريزيستونس كتكون في شي كابتور او شي اكتياتور، الوقت اللي كيتعطى الضوء او الكوموند من عند الكالكولاتور كتسخن لينا سوا ديزون ان ليكيد سائل بحال الماء او الزيت او الكاربيرون، او غاز مثلا بحال لير امبيون او لي بوجي ديال بريشوفاج. المكون الرابع اللي هو ريزيستونس فاريابل ميكانيكمون، يعني واحد مقاومه متغيره بطريقه ميكانيكيه. الوقت اللي كان يوقع واحد لو شونجمون ميكانيك على هاد لا ريزيستونس حتى المقاومه كديبلاصا دو دروات ا غوش، بحال عندنا الكيرسور كيتبدل لنا دو دروات ا غوش. غنشوفوهم ان شاء الله بتفصيل تام. اذا هاد لي كابتور اغلبيه كيستعملوا هاو هاد المقاومات كتستعمل بشكل خاص وكبير في الاجهزه ديال الاستشعار، يعني في لي كابتور الحساسات. La résistance est utilisée notamment dans les capteurs. فوالا كما كنشوفوا هذا هو الرمز ديال ريزيستونس فيكس كما قلنا. مثلا هذا ستان كابتور تمبيراتور ليكيد روفرواديسمون ديال الماء، فهو مكوفري بالنحاس باش ما يوقعش كوت سيركوت ديك الريزيستون. هذا تا هو ستان كابتور تمبيراتور مي داير، هذا ديال الهواء، داكشي علاش كنلقاو بي في سي فورسي عريان، وهذا الراس هو ديال الريزيستونس. بحال هذه راه كنلقاو هنا لداخل موجوده، مي il s'agit d'un air ambiant يعني d'un gaz كوسا ديال لادميسيون لي شابمون فهي عريانه، ولكن ملي كيتعلق بالحراره او قياس الحراره عن طريق مستشعر الحراره اللي هو هاد لا ريزيستونس وكتعلق بسائل، فكتكون مكوفريه باش ما يوقعش الدخول ديال داك السائل للكابتور، وبالتالي لهذا الحساس
وما يوقعش ليه واحد التلف. هنا عندنا ثاني كابتور بوزيسيون ديال البابيون في المحرك ديال ليسانس، حتى هو هذا سي ان بوتونسيومتر اكيرسور، هذا كيعبر لنا البوزيسيون ديال لوفيرتور ديال البابيون، ديال هاد الكلابي هنا ديال البابيون بشحال محلوله وكيصيفط لنا سينيال. Dans ce chapitre, nous avons vu les points suivants. Une résistance est un élément qui, implanté dans un circuit électrique, s'oppose au passage du courant. Suivant différents usages de la résistance, on retrouve différents symboles. La résistance est utilisée notamment dans les capteurs. هنا بغا يقولنا بان المقاومه عباره على واحد العنصر اذا تم الزرع ديالو في واحد المسار كهربائي او في داره كهربائيه يتعارض مع مرور التيار، يتعارض ما يخليش التيار يدوز. الوغ سويفون ديفيرون ايزاج، من خلال مختلف الاستعمالات ديال هذه المقاومه كنلقاو بزاف او مختلف ديال الرموز هما اللي شلناهم: فيكس، فاريابل سولون لا تمبيراتور، فاريابل ميكانيكمون اي شوفونت. لا ريزيستانس utilisée notamment dans les capteurs وكتواجد بدرجه كبيره في الحساسات او المستشعرات. Une diode est un composant électronique qui بقى اضافه معلومه اخرى هي انه لو كونترول لا ريزيستانس الكثير كيتسال على كيفاش غنديروا المراقبه او الفحص ديال المقاومه. اذا لو كونترول دين ريزيستانس سيفيكتي على ليد دو لا فونكسيون اومتر دان ملتيمتر. اذا كتم فحص المقاومه باستخدام الوظيفه ديال جهاز الملتيمتر او الاومتر اللي كناخذوا فيه الوظيفه ديال الاومتر. كنمشيو للكاليبر ديال الاومتر باش كنعرفوا هذه العمليه ونديروا الكونترول ديال لا ريزيستانس. كاينين انواع اللي هي لا ريزيستانس ايكيفالونت، مثلا ان ريزيستانس ايكيفالونت ان ريزيستانس دين فالور ايكيفالونت على فالور دي مونتاج دو بليزير ريزيستانس. اذا كاين المقاومه المتكافئه ريزيستانس ايكيفالونت، هي عباره على واحد المقاومه بقيمه متكافئه لقيمه تركيب عده مقاومات، كيكونوا بزاف ديال المقاومات مركبين وكتعطينا القيمه ديالهم كتكون متكافئه. كاين نوع ثاني اللي هو المونتاج دو بليزير ريزيستانس اون سيري، الا ما كانتش ايكيفالونت كتكون اون سيري في المونتاج ديالها. lorsque plusieurs résistances sont montées en série, alors la valeur de la résistance équivalente est égale à la somme des valeurs des résistances. بمعنى ملي كيتم توصيل عده مقاومات بشكل توالي يعني اون سيري بالتوالي، فان القيمه ديال المقاومه المكافئه يعني ديال لا ريزيستانس ايكيفالونت كيساوي المجموع ديال قيم المقاومات، يعني لا سوم ديال لي فالور ديال لي ريزيستانس اللي كاينين. بقى لينا المونتاج دو بليزير ريزيستانس اون باراليل. اذا شلنا ايكيفالونت وشلنا اون سيري، دابا نشوفوا اون باراليل. lorsque deux résistances de même valeur sont montées en parallèle, la valeur de résistance équivalente est égale à la valeur d'une des deux résistances divisée par deux. اش كيقصدوا بها هنايا؟ كيقصدوا بانه قال لك التركيب ديال عده مقاومات بالتوازي. التوازي كنقصدوا بها ريزيستانس اون باراليل. اذا ملي كيتم توصيل مقاومتين جوج المقاومات من نفس القيمه بالتوازي عندهم نفس لا فالور اون باراليل، فان قيمه المقاومه المكافئه المكافئه يعني لا ريزيستانس ايكيفالون ايت ايغال اش كتساوينا قيمه احد المقاومات المقسمه، قيمه ديال ايت ايغال على فالور دون دي دو ريزيستانس ديفيزي بار دو، يعني قيمه ديال احدى المقاومات المقسمه. قالت لنا نقولوا بان lorsque plusieurs résistances de valeurs différentes sont montées en parallèle, la valeur de résistance équivalente est inférieure à la valeur de la plus petite des résistances. بمعنى la valeur اللي كتكون عندنا كنحصلوا عليها ملي كيتم توصيل عده مقاومات يعني عندها قيم مختلفه بالتوازي، القيمه ديال المقاومه المكافئه هي اقل من قيمه اصغر المقاومات ملي كيكون عندنا بليزير ريزيستانس. ونشير لانه المقاومه فهي كتفحص ديال اي كابتور كتفحص من خلال اول يكون عندك في الباز دوني لا فالور ريال ديالها هي ثاني حاجه جهاز الملتيمتر، وكنديروا الكاليبر في الكاليبراج ديال لوم يعني ديال لا ريزيستانس. Une diode est un composant électronique qui ne laisse passer le courant que dans un seul sens, appelé sens passant. En sens inverse, appelé sens bloquant
le courant ne passe pas. المكون الثاني الالكتروني هو لا ديود او كيقول لي الصمام الثنائي. الناس ديال الخليج كيقول لي الصمام الثنائي. اذا une diode est un composant électronique qui ne laisse passer le courant que dans un sens unique, يعني dans un seul sens, appelé sens passant. En sens inverse, appelé sens bloquant, le courant ne passe pas. اش كيقصدوا بها؟ بان هاد لا ديود او الصمام الثاني او الثنائي هو واحد المكون الكتروني كيسمح فقط للتيار بالمرور في اتجاه واحد. اش كيتسمى اتجاه المرور؟ الاتجاه المعاكس في السونس بلوكون يسمى اتجاه الحجب او كيتسمى الاتجاه ديال البلوكاج. في هذه الحاله التيار ما كيدوش. كنشوفوا هنا المثال عندنا واحد لاليمونطاسيون الكتريك دو بليس 12 فولت بليس لا ماس وعندنا لومبول هنا اللي كتشعل وكنشوفوا الاتجاه هنايا ديال لا ديود. هذا هو الرمز ديالها. لا ديود هي هذه في الاتجاه المعاكس كنشوفوا هنايا البولا ما شعلاش بمعنى انه هاد لا ديود ما كتخلي يدوز التيار الكهربائي في اتجاه واحد اللي هو الاتجاه دو باساج باسون اللي كيسمح بالمرور. الاتجاه المعاكس هنايا او الاتجاه البلوكون هاد التيار الكهربائي ما كيدوش. Le courant passe dans la diode à partir d'une tension minimale appelée tension de seuil. Dans le sens bloquant, si la tension est trop grande, elle atteint la tension de claquage. La diode est détruite à la tension de claquage. إذا هنا كيقول لك لو كورون باس دون لا ديود à partir d'une tension minimale appelée tension de seuil. إذا كيمر التيار الكهربائي عبر هاد لا ديود ملي كيكون عندنا واحد الجهد أدنى كيتسمى بجهد العتبة أو كيتسمى tension de seuil. في الاتجاه المعاكس يعني في لو سونس بلوكون اذا كان التوتر كبير بزاف فما كيوصلش للتوتر الوضعيه اللي بغا وكيوقع واحد الانفصال واحد الكلاكاج وبالتالي هاد لا ديود كيوقع ليها تدمير. La diode est utilisée dans les systèmes suivants: les relais et le redresseur d'un alternateur. ولا الديودات او هاد الصمام الثنائي كيتستعمل بواحد الشكل خاص فين كيكون عندنا بالنسبه للروليات اللي كيقطعوا وكيسمحوا بمرور التيار في المعدل اللي كيتسمى رودريسور وفي الالترناتور يعني مولد التيار المتردد. هادوما اللي كيكونوا فيهم بدرجه كبيره وهذا هو الرمز. La diode Zener se distingue par un symbole différent. Dans le sens passant, la diode Zener se comporte comme une diode classique. Dans le sens bloquant, le courant ne passe pas. Mais au-delà d'une certaine tension, la diode devient passante sans être détruite. هنا نتكلموا على لي زوتروتيب دو ديود. إذا مختلف الأنواع ديال الديودات اللي كاينين عندنا ثلاثة الأنواع اللي معروفين اللي هو لا ديود زينير وكاين لا ديود الكترو ليمينيسونت ليد اللي هي عباره عن ضوء كهربائي وكاين لا تروازيام لا ديود ريسيبتريس ال دي ار اللي هي لا ديود ديال جهاز الاستقبال كتكون في الجهازات ديال الاستقبال. اذا في لو سونس كما كيقولوا هنا دون لو سونس باسون لا ديود زينير سو كومبورت كوم ان ديود كلاسيك. اذا في اتجاه العابر او اللي كيسمعنا بالمرور كيتصرف في الصمام الثنائي يعني زينير مثل الصمام الثنائي التقليدي كيخدم بحال داك الديود كلاسيك. في لو سونس بلوكون لو كورون نو باس با. في الاتجاه المعاكس ما كيمرش التيار ولكن من خلال واحد الجهد كبير كيصبح الصمام الثنائي موصل دون ان يتلف. مي au-delà d'une certaine tension la diode devient passante sans être détruite. النوع الثالث هو لا ديود زينير يوتيليزي او المعلومه الثالثه لا ديود زينير يوتيليزي بور بروتيجي لي سيستيمز الكترونيك دو سيرتونسيون. اذا كتستخدم هاد لا ديود زينير لاش باش تحمينا واحد الانظمه الالكترونيكيه من الارتفاع المفاجئ
التيار الكهربائي. La diode Zener est utilisée pour protéger les systèmes électroniques des surtensions. هي هذه كما كنشوفوها فالدور ديالها انها كتحمي لينا الانظمه الالكترونيكيه الا جا واحد التيار كبير او مرتفع باش ما يخربش لينا لا ديود. هذا هو الدور ديالها. La diode électroluminescente, appelée LED, fonctionne comme une diode classique. La LED s'illumine quand un courant la traverse. إذا هنا كيقول لنا la diode électroluminescente appelée LED fonctionne comme une diode classique. إذا هاد لا ديود الكترولومينيسونت وبيان لو ليد كتخدم او الباعثه للضوء اللي كتسمى ليد كتخدم بحال الصمام الثنائي التقليدي، يعني كتخدم بحال لا ديود كلاسيك في العمل ديالها. لا ليد s'illumine quand on ou bien quand on a un courant quand un courant la traverse, pardon. La LED s'illumine quand un courant la traverse. إذن مني كيمر شي تيار كهربائي عبر هاد الليد اش كيوقع؟ كتشعل لينا او المصباح ديالها كيشعل لينا. La LED est utilisée par exemple dans les feux de stop surélevé. كنلقاهم مستعملين بدرجه كبيره مثلا في المصابيح ديال الفرامل الخلفيه، هما هادو كنلقاو فيهم بزاف ليد. اون فوا الكونديكتور كي يضغط على البيدال دو فران اش كيوقع؟ هاد لا ليد اللي كاينه هنايا كتشعل بالضوء الاحمر باش تعلم الكونديكتور اللي وراك بانه راك الشيفور الامامي راه بغا يتوقف. La diode réceptrice, appelée LDR, fonctionne comme une diode classique, mais elle laisse passer le courant dans le sens bloquant lorsqu'elle est éclairée. هذا نوع اخر اللي كيتسمى من لي ديود، النوع الثاني اللي كيتسمى لا ديود ريسيبتريس LDR. لا ديود ريسيبتريس LDR فونكسيون كوم ان ديود كلاسيك، كتخدم بحالها او هاد لا ديود المستقبله ريسيبتريس يعني كتستقبل، كتخدم بحال لا ديود كلاسيك، ولكن كتيح المرور ديال التيار مني كتشعل مي elle laisse passer le courant quand il est éclairé، كتخلي التيار يدوز مني كتشعل. La LDR est utilisée dans les récepteurs infrarouges de la gestion des ouvrants. IDR او بيان ال LDR كنلقاو مثلا هنا بحال كتحكم لينا المستقبلات ديال الاشعه تحت الحمراء. لاش؟ باش دير لينا واحد العناصر ديال مثلا في التليكوموند هذه كنلقاهم، فهي كتخدم باش يلاه دير هذه العمليه. Dans ce chapitre, nous avons vu les points suivants. Une diode est un composant électronique qui ne laisse passer le courant que dans un seul sens, appelé sens passant. En sens inverse, appelé sens bloquant, le courant ne passe pas. Le courant passe dans la diode à partir d'une tension minimale appelée tension de seuil. Dans le sens bloquant, si la tension est trop grande, elle atteint la tension de claquage. Dans le sens passant, la diode Zener se comporte comme une diode classique. Dans le sens bloquant, le courant ne passe pas, mais au-delà d'une certaine tension, la diode devient passante sans être détruite. إذا الديود عبارة على واحد العنصر إلكتروني اللي ما كيسمحش بمرور التيار إلا في اتجاه واحد اللي كيتسمى اتجاه المرور. في الاتجاه العكسي اللي كيتسمى اتجاه ديال البلوكاج دو بلوكون التيار الكهربائي ما كيمارش. فالتيار الكهربائي كيمر في لا ديود من خلال واحد لا طونسيون مينيمال اللي كتسمى طونسيون دو سوي. في هاد لو سونس بلوكون في اتجاه المعاكس لا طونسيون كتكون كبيره وبالتالي كتطفي لنا لا طونسيون La diode électroluminescente, appelée LED, fonctionne comme une diode classique. La LED s'illumine quand un courant la traverse. La diode réceptrice, appelée LDR, fonctionne comme une diode classique, mais elle laisse passer le courant dans le sens bloquant lorsqu'elle est éclairée.
transistor est un composant électronique largement utilisé dans divers systèmes électroniques. Le transistor présente trois connexions: la base, l'émetteur et le collecteur. ترانزستور واحد المكون الكتروني اللي كيتستعمل بدرجه كبيره في الانظمه الالكترونيكيه، وعنده مكونات، ثلاثه المكونات اللي كيتسموا لا باز اللي هو القاعده، ليميتور اللي هو المرسل ديال الاشاره، والجامع اللي هو الكوليكتور. Le transistor se comporte comme un relais. La base et l'émetteur forment le circuit de commande. Le collecteur et l'émetteur forment le circuit de puissance. Le transistor permet, pour une faible intensité entre base et émetteur, de commander une forte intensité entre collecteur et émetteur. Vous pouvez cliquer sur le bouton pour commander le relais. اذا الترانزستور كيتصرف بحال الرولي، يعني كيقطع التيار الكهربائي وكيرجعو. يعني كتشكل القاعده هي لا باز وجهاز الارسال ليميتور من دائره التحكم، هو اللي كيتحكم لينا في العمل ديالو، وكيشكل لنا الكوليكتور يعني المجمع وليميتور المرسل الدائره ديال الطاقه اللي كيعطينا واحد السيركو دو بويسونس. الترانزستور عنده جوج الوظيفات. اش كيدير؟ كيدخل لنا الاشاره في عمليه تتابع. كنلقاو مثلا في لي سينياليزاسيون كنلقاو كيتستعمل بكثره. Le transistor possède les deux fonctions suivantes: l'amplification d'un signal et le fonctionnement en relais. هي هادي كيخدم لينا كوم امبليفيكاتور، يعني كي امبليفي يغير ليا السينيال اللي جاي من شكل لشكل، وكيخدم ليا بحال الرولي كيقطع وكيسمح بالمرور. Le transistor est utilisé dans les systèmes électroniques. كنلقاه متواجد بزاف في لي بواتي انتركونيكسيون، في الكالكولاتور دو جيستيون موتور، في بواتي انتركونيكسيون بحال مثلا لي سي اش او البي سي ام او الاي سي بي، او على حسب التسميه ديال هذاك الجهاز. Dans ce chapitre, nous avons vu les points suivants. Le transistor se comporte comme un relais, la base et l'émetteur forment le circuit de commande, le collecteur et l'émetteur forment le circuit de puissance. Le transistor possède les deux fonctions suivantes: l'amplification d'un signal et le fonctionnement en relais. Le transistor est utilisé dans les systèmes électroniques. Un condensateur est un composant capable d'accumuler des charges électriques. Il est composé de deux surfaces conductrices. Le condensateur emmagasine une certaine quantité de courant. هنا المكون الاخير اللي هو الكوندنساتور، اللي هو c'est un composant capable d'accumuler de charges électriques. يعني المكتف كوندنساتور اللي هو المكتف هو عباره واحد المكون قادر الكتروني قادر على تجميع الشحنات الكهربائيه، كيجمع لنا هاد لي شارج بحال الباتري مثلا او البطاريه. Lorsqu'il est alimenté, le condensateur se charge. Lorsque l'alimentation est coupée, le condensateur restitue l'énergie stockée. فوالا، اذا العمل ديالو راه واضح. ملي كيتم التنشيط ديالو يعني لاليمونطاسيون ديالو، كيتم الشحن ديال المكتف. هنا كيبدا يتشحن ملي كيكون اليمونطي. اون فوا كنقطعو عليه لاليمونطاسيون، اش كيدير؟ ديك الطاقه اللي كنخزنها مستوكيها هوايا، اش كيدير؟ كيتم او هاد المكتف كيطلق الطاقه المخزنه اللي كيكون مستعملها، كيتم التفريغ ديالها. بحال مثلا الشارجور ديال او الباتري ديال الباتري ديال التليفون، الوقت اللي كيكون في تيار كهربائي هو راكب راه كيتشارجا. اون فوا كنحيدو البريز ديال لاليمونطاسيون او ديال لاشارج، كيبقى هو مخدم لنا التليفون. علاش؟ لانه اصلا مجمع واحد الطاقه وكيبدا يفرغها بشويه شويه، بحال ديال البيسي، بحال اي بطاريه. Le condensateur est utilisé dans les temporisations et dans la stabilisation du courant. هاد المكتف او الكوندنساتور
كنخدموه بزاف في المؤقتات الزمنيه مثلا لي طومبوريزاتور اللي كيكونوا هو اللي كيثبت لنا التيار الكهربائي. Dans ce chapitre, nous avons vu les points suivants. Un condensateur est un composant capable d'accumuler des charges électriques. Lorsqu'il est alimenté, le condensateur se charge. Lorsque l'alimentation est coupée, le condensateur restitue l'énergie stockée. Le condensateur est utilisé dans les temporisations et dans la stabilisation du courant. Cette leçon est maintenant